بما انه انت قاعد لا شغل لا عمل لا نفع لا دفع، وقاعد تعلق تعليقات سلبية وما عاجبك كل شيء، تعال انفعك بشغلة، راح افيدك بشغلة، راح اعلمك الموسيقى بنص ساعة. الموسيقى بنص ساعة، تابعني وكمل الفيديو للاخير. اول حركة سقيعة تسويها لازم تجيب اورج مثل هذا. خوما شلون راح تعزف؟ راح تعزف وين؟ على الميز مال الطعام مثلا؟ واذا تجيبه بتشريقات اسألهم، لازم يكون بتشريق والنغمات، الدقات، شو يسموها، الايقاعات، العفو، الايقاعات لازم مشرقة. انت لا تستصعبها، هذا الاورج كله نفس الشيء. الاورج عبارة بس ذني، يعني كل ذني كلهن نفس الشيء، فانت بس تتعلم بهذني. هاي 1 2 3 1 2، هاي دو ري مي فا صول لا سي ودو. المهم بس هذا عندك الاورج، مو عبالك يعني الاورج كلش صعب وهوايه راح تدوخ. المهم تعال نتعلم اغنية مال ابو مازن ياس خضر، هاي مال المجروحين، خلينا نعزفها. خلصنا العزف، هسه راح اعلمك شلون تعزفها على البطيء، على البطيء وبكل سهولة. شوف، ركز على اصابعي وانا راح اعزفها على البطيء كلش حتى تتعلمها. جيب الاورج وتعلم، ابدي خطوطك ام الالف ميل، انت حتى 100 ميل ما راح توصل، يعني من اخذت تبدي. بس يصير انت عندك انتاج شنو؟ اني الصبح يعني اقوم اعلس مرات، يصير عندك انتاج راح تحبه للاورج والموسيقى، وراح تطلع من حالاتك النفسية التعبانة مثلي. يعني خلينا نبدا. من يدز لنا مسجات؟ هاي الخطوة الاولى، بعدين تبدي. نعيد الخطوة الثانية. بعدين نجي الخطوة الثالثة. نعيدها. طبعا اذا تريد تسوي هيك يعني من تتطور. نعيدها. الخطوة الأخيرة هنا تشرق السي، هذا السي تشرقه، مو مشكلة هسه بعدين اتعلم التشريق. الخطوة الأخيرة يعني تصير هيك. هاي النهاية، الله ينهيك إن شاء الله، لا شغل لا عمل.